من الشعر حكمة. هذا سناك فقل للظلمة احتجبي، هذا سناك فقل للظلمة احتجبي، وأتبع الظلم أمطارا من الشهب، وابعث يراعك في قرطاسنا فعسى تعود أسطورة الأخلاق والأدب. هذه الأزاهير في واحاتنا ذبلت، وذي الرياض غدت كوما من الحطب. هلا سقيت الربا فالأرض ظامئة، هلا وهبت ابتسامات لمنتحبي. تجمد الدم في أركاننا فأعد لها الحياة وجدد نهضة العربي. يا أيها القادم الوهاج من أفق، يا أيها القادم الوهاج من أفق، يحكي حكاية ألوان من العجب، ويجمع الغد بالأمس الجميل، فما يبقي على الأرض أحزانا لمكتئبي. متى يغرد في البستان بلبلنا؟ متى سيرقص في الأفراح كل صبي؟ متى نعود وفي المصباح همتنا من زيت زيتونة نورية اللهب؟ متى رسالتك الغراء ترشدنا وشرقنا يهب الجل لمغتربي؟ نشتاق عودك يا نور القلوب فعد، نشتاق عودك يا نور القلوب فعد، لينشر الخير في الأرجاء خير نبي. يا منحة نشرت في الكون رحمتها، ولم تزل لهداها الأرض في طلبي. مكارم مكارم أعجز الألباب مبلغها، وبات دون علاها كل ذي أربي. فأنت للصدق رمز عز مشبهه، وللأمانة والإيثار في النوب. كم جئت تغمر طفلا بالحنان، وكم ترعاه أحسن من أم له وأبي. وصنت منزلة الأنثى وكم دهست حتى بلغت بعلياها ذرى الرتب، وبالتراحم هزبت النفوس فلم يشكو الورى بعد من نهب ومن سلب. دعوت للعمل البناء تدفعهم إلى الحضارة بالإخلاص والتعب، وكنت تنحو إلى التعليم مرتقبا ظهور جيل من الحذاق والنجب. فزال كل قبيح من مسالكهم، وزلزلت دولة البهتان والكذب. تسابقوا في السجايا
فهي ديدانهم، وطاولوا في العطايا أرفع السحب. فيا إمام البرايا طبت من مثل، فيا إمام البرايا طبت من مثل لنا وللنهضة العلياء من سبب. ويا خلاصة خلق الله أنت لنا منجى من الفتن الهوجاء والكرب. أتيت ذكرى رسول الله مرتديا ثوب الغرام بقلب عاشق طرب. أتيت ذكرى رسول الله مرتديا ثوب الغرام بقلب عاشق طرب. أرى الحبيب الكريم المصطفى فرحا بكل من قلبه بالحب ذو وجب. وكلنا يا رسول الله في طمع بمنحة، فلطلاب اللقاء أجب. هذه مكارمك الزهراء نحملها في يوم مولدك المحبوب بالهدب. فجد بفضل لمجروح ومكتئب، واشمل بعين قبول صبك الحلب. من الشعر حكمة.